بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. في فيديو النهاردة باذن الله هننفذ مع بعض شيل كروشيه. غرزته شكلها حلو جدا وسهلة جدا جدا في شغلها. الغرزة هنا تكرار لسطرين 2 بس، بتفضلي تكرري في السطرين لحد ما بتوصلي لطول الشال اللي انت عايزاه، سواء هتعمليه شال او سكارف او ربطة راس. الغرزة شكلها حلو جدا، ولانها تكرار لسطرين بتتحفظ بسرعة، وكمان بتدي الشال شكل حلو جدا لان تكرار الغرزة بتبقى كتير في الشال. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الشال. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا في الجزء ده اشتغلت الشال بخيط مهير تقليد لخيط إليز أنجورا جولد، تمام، خيط اسمه باريس. أما هشتغل معاكي في الفيديو بخيط صوف عادي عشان تشوفي الفرق بين إنك بتشتغليه بالخيوط الصوف وإنك تشتغليه بالخيوط المهير، وإنتي تحددي هتشتغليه بأي نوع خيط. أول حاجة بنبدأ بعمل دايرة سحرية مش عقدة بداية، تمام. فأنا هنا بشتغل الدايرة السحرية، بعمل عقدة البداية وبدخل اشتغل جواها وبعد كده بضيقها، تمام. دي بالنسبه لي الدايره السحريه. فانت هتشتغلي الدايره السحريه بالطريقه اللي انت متعوده عليها. بدايه السطر هترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول كده بنعتبرهم عمود بلفتين. بعد كده بتشتغلي سلسله، تاخدي لفه على الابره وتدخلي جوه الدايره السحريه تشتغلي عمود بلفه. بعد العمود بلفه 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفتين على الابره ونشتغل عمود بلفتين، والعمود ابو لفتين بتاخدي عدد لفاته على 3 مرات كل لفتين مع بعض. بعد العمود ابو لفتين بتشتغلي سلسله وتاخدي لفتين على الابره وتدخلي تشتغلي عمود بلفتين. بعد العمود ابو لفتين 3 سلاسل وتشتغلي عمود بلفه. بعد العمود ابو لفه سلسله وتشتغلي عمود بلفتين. عندنا في اول السطر اشتغلنا ارتفاع 4 سلاسل وفي اخره عمود بلفتين، يعني يعتبر برضو في اول السطر اشتغلنا عمود بلفتين وفي اخره عمود بلفتين. بعد كده بقى بتضيقي الدايره السحريه، تضيقيها كده كويس، تمام. وبعد ما بتضايقيها على ظهر الشغل كده بتقفلي الخيط كويس بإبرة التقفيل عشان ما يتفكش منك. ده كده شكل السطر الاول، وانا قفلت الخيط كويس تحت الشغل بظهر الشغل، تمام. السطر التاني بدايته بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول كده بنعتبرهم عمود بلفتين وبيبقوا دايما عندنا في بداية اول كل سطر. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، تمام، وهنلف الشغل. هتاخدي لفتين على الابره، لفتين، تمام، وهتدخلي جوه الثلاث سلاسل. هنشتغل غرزه كلاستر من 3 اعمده والعمود فيها بلفتين. هتسحبي اللفه وتاخدي اول لفتين وتاني لفتين وبتسيبي لفه، تاخدي لفتين على الابره كده بنشتغل العمود التاني. هتاخدي منه لفتين، لفتين وبتسيبي لفه، تاخدي لفتين على الابره وبنشتغل العمود التالت، تاخدي لفتين، لفتين وبتسيبي لفه على الابره. عندك 4 لفات هتاخديهم الاربعه مع بعض بسحبه واحده. كده اشتغلنا اول غرزه كلاستر. بعدها 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفتين على الابره وفي نفس المكان هتشتغلي غرزه الكلاستر التانية بنفس الطريقه. تشتغلي من العمود تاخدي منه لفتين، لفتين وتسيبي لفه على الابره، والعمود التاني تاخدي منه لفتين، لفتين وتسيبي لفه على الابره، والعمود التالت لفتين، لفتين وتسيبي لفه على الابره، وبعدين بتاخدي الاربع لفات مع بعض. كده اشتغلنا تاني غرزه كلاستر. تقربيهم من بعض كده وتشتغلي 3 سلاسل وتدخلي تشتغلي جوه نفس ال3 سلاسل تالت غرزه كلاستر، لفتين، لفتين وتسيبي لفه. انت كده عرفتي طريقتها خلاص، تمام. بعد كده بتاخدي اللفات كلها مع بعض كده بسحبه واحده. يبقى احنا كده اشتغلنا جوه ال3 سلاسل اشتغلنا 3 غرز كلاستر، 1 2 3، ما بين كل غرزه واللي بعدها 3 سلاسل، فعندنا 2 من ال3 سلاسل. بعد كده هتشتغلي سلسلتين، 1 2، وتاخدي لفتين على الابره وبتشتغلي
ما بين السلسلة اللي هي ما بين العمود بلفتين والعمود ده بلفتين بتشتغلي عمود بلفتين. فاحنا كده اشتغلنا سلسلتين، واشتغلنا جوه السلسلة اللي ما بين العمود ابو لفتين واللي بعده اشتغلنا عمود بلفتين، وبعده بتشتغلي سلسلتين. تمام. الجزء ده بيتكرر معانا هو في الجنب التاني. احنا عندنا الشيل عبارة عن جنبين اللي بيتكرر قبل الزاوية. الزاوية عندنا هي اللي بتبقى فيها الأعمدة بلفتين. تمام. اللي بنشتغلوا قبلها بنشتغلوا بعدها. فهتشتغلي 3 غرز كلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. كده أول غرزة، تسحبي اللفات وتاخديهم مع بعض وتشتغلي 3 سلاسل. بعد كده بتشتغلي تاني غرزة، تشتغلي 3 سلاسل، تقربي الشغل كده الغرز من بعض وتشتغلي الغرزة التالتة، غرزة الكلاستر رقم 3. تمام كده. بعد كده احنا كده 1 2 3 اشتغلنا 3 غرز كلاستر برضو زي كان في الاول، ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. هتشتغلي بعد كده سلسلتين، واحنا عندنا في اخر السطر لما بيبقى السطر اللي فيه غرز كلاستر بنشتغل اخر السطر عمود بلفتين، بعد عمود ب3 لفات. هتاخدي 3 لفات على الابرة وتدخلي كده على ربع سلسلة من سلاسل الارتفاع. تعدي كده 1 2 3 4، تدخلي جوه ربع سلسلة تشتغلي عمود ب3 لفات. بتبقي واخدة 3 لفات على الابرة، وبعد كده بقى بتاخدي عدد لفاته لفتين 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 على 4 مرات. ده كده شكل السطر التاني عندنا بنشتغله بغرز الكلاستر. احنا عندنا الغرزة تكرار لسطرين، السطرين اللي بشتغلهم معاكي دلوقتي هتبان فيهم الغرزة، والسطرين لما هكررهم للمرة التالتة هتبان معانا اكتر واكتر، وهتبتدي بقى تكرري فوق السطرين. تمام. اول حاجة بترتفعي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبتشتغلي سلسلة واحدة بس، وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه اول سلسلتين يقابلوكي تشتغلي عمود 3 سلاسل وعمود. تمام. وهنا هتتكون برضو في السطر الجاي بقى اللي هو هيبقى تاني سطر معانا هتتكون بقى غرز الكلاستر جوه ال3 سلاسل دول. بعد كده بتشتغلي سلسلتين غرزة حشو جوه ال3 سلاسل، سلسلتين غرزة حشو جوه ال3 سلاسل رقم 2، وسلسلتين. بعد كده عندنا احنا هنا عمود بلفتين هنشتغل عليه الزاوية، والزاوية هتبقى عبارة عن في الأول بتشتغلي عمود بلف زي ما اشتغلنا في بداية السطر اللي تحت، وبعد كده 3 سلاسل عمود بلفتين على نفس العمود كده، سلسلة عمود بلفتين، 3 سلاسل عمود بلف. تمام. دي كده الزاوية عندنا في السطر الأول في التكرار تبقى عمود بلفة 3 سلاسل عمود بلفتين سلسلة عمود بلفتين 3 سلاسل عمود بلفة، وبنشتغلهم على العمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، احنا بنكرر اللي بنشتغله في الجنب الأول هو في الجنب التاني، فبتشتغلي سلسلتين وجوه أول 3 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو، سلسلتين وجوه تاني 3 سلاسل بتشتغلي غرزة حشو، سلسلتين. واحنا هنا كنا شغالين سلسلتين وبعدين اشتغلنا العمود ابو 3 لفات، فهتدخلي كده جوه السلاسل تشتغلي عمود بلفة 3 سلاسل وعمود بلف. بعد كده بتشتغلي سلسلة وبتاخدي لفتين على الإبرة. احنا السطر اللي فيه أعمدة آخره بيبقى عمود بلفتين، أما السطر اللي فيه غرز كلاستر بيبقى آخره عمود ب3 لفات، فهتاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي كده على 1 2 3 4 لربع سلسلة تشتغلي عمود بلفتين. ده كده شكل السطر التالت عندنا، وده كده أول سطر في التكرار.
اول سطر من الغرزة، هي الغرزة سطرين اتنين. السطر الرابع وده بيبقى تاني سطر عندنا في التكرار، تمام. والسطر التاني بيبقى بغرز الكلاستر. ففي الاول بترتفعي 4 سلاسل باعتبارهم عمود بلفتين، 1 2 3 4. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، تلفي الشغل وتاخدي لفتين على الإبرة، وهنشتغل غرزة الثلاث غرز كلاستر جوه الثلاث سلاسل اللي ما بين العمود أبو لفة والعمود اللي بعده، تمام. هيزيد معانا، وبدل ما كانت واحدة بس من الغرز الكلاستر هيبقوا 2، تمام. فهتدخلي كده تشتغلي 3 من غرز الكلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. دي كده أول غرزة. ثلاث سلاسل وتشتغلي تاني غرزة. ثلاث سلاسل وتشتغلي الغرزة التالتة. تقربي كده الغرز من بعض وتشتغلي الغرزة رقم 3. بعد كده بتقفليها. فاحنا كده جوه الثلاث سلاسل ما بين العمودين اشتغلنا 3 غرز كلاستر، ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. هتشتغلي سلسلتين، تمام. وهنا هنشتغل جوه تاني سلسلتين اللي ما بين غرزتين الحشو. بتسيبي اول سلسلتين وبتدخلي جوه تاني سلسلتين اللي فوق غرزة الكلاستر رقم 2، بتشتغلي عمود بلف. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وهتاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي جوه الثلاث سلاسل تشتغلي 3 من غرز الكلاستر جوه الثلاث سلاسل اللي ما بين العمود أبو لفة والعمود أبو لفتين، تمام. هتشتغلي 3 من غرز الكلاستر، 1 وبتقفليها. بعد ما بتقفليها بتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي غرزة الكلاستر التانية. تقفليها وتشتغلي 3 سلاسل وتشتغلي غرزة الكلاستر التالتة جوه الثلاث سلاسل. تمام كده قفلناها. فاحنا كده بقى عندنا من غرزة الكلاستر 3. احنا كده كان عندنا في الاول الثلاث غرز كلاستر متكررين مرة واحدة، هنا اتكرروا 2، تمام. في الجزء الاول اتكرروا مرتين، وفي الجزء التاني برضو هيتكرروا مرتين. هنا بقى بعد غرزة الكلاستر التالتة هتشتغلي سلسلة واحدة وتاخدي لفتين على الإبرة، وجوه السلسلة اللي ما بين العمود أبو لفتين واللي بعدها بتشتغلي عمود بلفتين. السطر اللي فيه غرز كلاستر الزاوية بتبقى قبلها سلسلة عمود بلفتين وبعدها سلسلة، تمام. وبتكرري نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني. هتشتغلي جوه الثلاث سلاسل 3 غرز كلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل، وبعدين سلسلتين عمود جوه السلسلتين اللي ما بين غرزتين الحشو والسلسلتين، وتشتغلي 3 من غرز الكلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل، وهاجي اكمل معاكي. يعني هتكرري الجزء ده كده في الجنب التاني. انا كده اشتغلت غرز الكلاستر وسلسلتين عمود جوه تاني سلسلتين سلسلتين واشتغلت الغرز. اخر السطر اللي فيه غرز كلاستر بيبقى عندك سلسلتين وبيبقى عندك عمود ب3 لفات بتشتغليه على ربع سلسلة في السطر اللي تحت. يبقى كده بتسيبي سلسلة وتقفلي على السلسلة رقم 4، تمام. كده اشتغلنا عمود ب3 لفات، تمام. احنا كده اشتغلنا 4 سطور زي ما انت شايفة، كل سطرين بغرزة. يعني هنا كان عندنا اشتغلنا سطر والتاني بقت عندنا الغرزة متكررة مرة في كل جنب. اشتغلنا بعد كده سطرين بقت الغرزة متكررة مرتين في كل جنب زي ما انت شايفة هنا كده. انا قررت في الاول كان عندي 1 2، بعد كده غرزة من الجنب ده وغرزة من الجنب ده، بقى عندي بعد كده بقى غرزتين من الجنب ده وغرزتين من الجنب ده. كررت السطرين بقوا 3، كررت السطرين
بقوا 4، كررت السطرين بقوا 5، وكل ما بتكرري بيزيد معاكي زي ما انت شايفة كده وبيديكي الشكل الجميل ده. تمام. فانا دلوقتي هشتغل معاكي السطرين وهقولهم لك بقى بالتفصيل هيبقى شكلهم ايه كده، وتركزي معايا، وبعد كده بقى هتلاقي نفسك وانت شغاله قعدتي تشتغلي من غير ما تحسبيها، هتلاقيها هي بتشتغلي كده سهلين معاكي. تمام. احنا دلوقتي اول سطر في التكرار بدايته بتبقى 4 سلاسل وبعده سلسله، بعد ده كده بنعتبر اشتغلنا عمود بلفتين سلسله. تمام. بعد كده هتاخدي لفه على الابره وبتدخلي جوه السلسلتين، ده كده اللي بيزود معاكي عدد الغرز الكلاستر. تمام. دي كده مروحة مثلا نقول بغرزة الكلاستر بتزيد معاكي بانك بتشتغلي جوه اول سلسلتين عمود 3 سلاسل عمود. بعد ما اشتغلتي جوه السلسلتين عمود 3 سلاسل عمود بتشتغلي سلسلتين 1 2 حشو جوه اول 3 سلاسل، سلسلتين 1 2 حشو جوه تاني 3 سلاسل، سلسلتين، والغرزة بقى هتتكرر معانا للمرة التانية. فانت تبقي عارفة كده ان بعد العمود 3 سلاسل عمود بيبقى عندك 3 من السلسلتين وعندك 2 من غرز الحشو. هتاخدي لفة على الإبرة وعلى العمود هتشتغلي عمود، تمام، و3 سلاسل وعمود على نفس العمود. فكده الغرزة هتتكرر معانا في هنا للمرة التانية. هتشتغلي سلسلتين حشو، سلسلتين حشو، سلسلتين. يبقى كده الغرزة هتتكرر معانا مرة 2، والتالتة اللي بتتكررها عند الزاوية. تمام. الزاوية بقى في السطر اللي هو فيه العمود 3 سلاسل عمود، تمام، بتبقى عبارة عن ان احنا عندنا عمود اهو بنشتغل عليه عمود بلف، 3 سلاسل عمود بلفتين، سلسلة واحدة عمود بلفتين على نفس العمود اللي تحت، 3 سلاسل وعمود بلف. تمام. يبقى عندنا الزاوية في السطر الأول من الغرزة دي كده، ده كده السطر الأول من الغرزة. تمام. عبارة عن ايه الزاوية؟ من بعد السلسلتين رقم 3 بتشتغلي على العمود ابو لفتين عمود بلفة 3 سلاسل عمود بلفتين سلسلة عمود بلفتين 3 سلاسل عمود بلف. تمام. بعد كده بقى بتكرري نفس اللي اشتغلناه، فبتشتغلي سلسلتين حشو جوه اول 3 سلاسل، سلسلتين حشو، سلسلتين، ولما بتوصلي للعمود بتشتغلي عليه عمود 3 سلاسل عمود 1 و3 سلاسل وعمود. فاحنا كده عندنا الغرزة هتتكرر 3 مرات، هتتكرر مرة جوه ال3 سلاسل اللي ما بين العمودين، ومرة جوه ال3 سلاسل اللي ما بين العمودين رقم 2، ومرة جوه ال3 سلاسل بتوع الزاوية. تمام. لما هتيجي بقى تتكرر في الجنب التاني هتتكرر أول مرة جوه ال3 سلاسل، وتاني مرة هنا، وتالت مرة بقى لما هنشتغل دلوقتي. تمام. هتشتغلي بعد كده سلسلتين حشو، سلسلتين حشو، سلسلتين، ونشتغل جوه اخر سلسلتين عمود 3 سلاسل عمود، وما تنساهمش دول برضه عشان دول اللي هيزيدوا معاكي. فالغرزة كده هتتكرر 3 مرات في الجنب ده، 1 2 3. بعد كده بقى بتشتغلي سلسلة واحدة بس. يبقى احنا عندنا في اول السطر ارتفاع 4 سلاسل باعتبارهم عمود بلفتين وبعدهم سلسلة، وفي الاخر بتشتغلي سلسلة وبتشتغلي عمود بلفتين عشان السطر ده اعمدة بلف. فهتدخلي كده على 1 2 على ربع سلسلة سلسل ارتفاع وتشتغلي عمود بلفتين لفتين اهو. كده انت عرفتي اول سطر في الغرزة خلاص. تمام. ده كده اول سطر في الغرزة. تاني سطر في الغرزة بقى اللي هو بغرز الكلاستر، وده اللي بنختم بيه، يبقى اخر سطر معانا عشان بيدي شكل حلو كده. تمام. السطر التاني في الغرزة بدايته بترتفعي 4 سلاسل 1 2 3 4، دول بنعتبرهم عمود بلفتين. احنا عندنا في اول السطر عمود بلفتين، اما في اخره عمود ب3 لفات. بعد كده بتشتغلي سلسلتين
يبقى احنا عندنا في بداية كل سطر ارتفاع 4 سلاسل. في السطر اللي هو أعمدة بلفة بتشتغلي بعد الأربع سلاسل سلسلة، أما في السطر اللي فيه غرز الكلاستر بتشتغلي بعد الأربع سلاسل سلسلتين. تمام. هنا بقى هتاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي تشتغلي 3 من غرز الكلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل. فأنا هشتغل معاكي غرزة الكلاستر الأولى وانت هتشتغلي الاتنين اللي بعدها. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل وتدخلي بقى تشتغلي غرزة كلاستر 3 سلاسل غرزة كلاستر. كده اشتغلنا 3 من غرز الكلاستر واتنين من التلات سلاسل. هتشتغلي سلسلتين. تمام. وعلى السلسلتين رقم 2 1 2 اللي هما بين غرزتين الحشو بتشتغلي عمود بلف. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتكرري جوه التلات سلاسل. هتشتغلي 3 غرز كلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل ونرجع نكمل. بعد ما كررتي الغرزة للمرة التانية بتشتغلي سلسلتين 1 2 وتسيبي السلسلتين رقم 1 وتدخلي جوه السلسلتين اللي فوق غرزة الكلاستر اللي هما بين غرزتين الحشو تشتغلي عمود بلف. بعد كده بتشتغلي سلسلتين والغرزة بتتكرر معانا للمرة التالتة، بتتكرر معانا عند الزاوية. تمام. يعني هي بتزيد معانا غرزة في كل سطرين، لما بنكرر كل سطرين عشان بنشتغل جوه 3 سلاسل الزاوية. هتشتغلي كده اول غرزة كلاستر و3 سلاسل غرزة كلاستر 3 سلاسل، يعني هتكرري الغرزة جوه ال3 سلاسل. بعد ما اشتغلتي ال3 من غرزة الكلاستر ما بين كل غرزة واللي بعدها 3 سلاسل، ده كده بقى الشكل عندك. بقى عندك 1 2 3 من الغرزة. تمام. هنا بقى الزاوية في السطر التاني اللي هو بغرز الكلاستر عبارة عن سلسلة. بعد السلسلة بتاخدي لفتين على الإبرة وبتدخلي جوه السلسلة اللي ما بين العمود أبو لفتين واللي بعده تشتغلي عمود بلفتين. بعد العمود أبو لفتين سلسلة. يبقى الزاوية هنا في السطر التاني من الغرزة اللي بغرز الكلاستر الزاوية بتشتغلي سلسلة عمود بلفتين جوه السلسلة اللي ما بين العمودين أبو لفتين اللي تحت، وبعدين سلسلة عمود سلسلة عمود بلفتين سلسلة. وبعد كده بقى بنبتدي نكرر نفس اللي اشتغلناه في الجنب الأول. فدلوقتي انت هتشتغلي جوه ال3 سلاسل نفس الغرزة وبعدين سلسلتين عمود. تمام. جوه السلسلتين رقم 2 وبعدين سلسلتين الغرزة سلسلتين عمود سلسلتين والغرزة. فهيبقى عندك الشكل ده هو متكرر في الجنب التاني. بعد ما كررتي اللي اشتغلناه في الجنب الأول هو في الجنب التاني بقت الغرزة عندك متكررة 3 مرات والعمود متكرر مرتين. السلسلتين عمود سلسلتين متكررين مرتين. في آخر كل سطر بيبقى اللي هو تكرار السطر التاني في التكرار دايما بيبقى آخره سلسلتين وعمود ب3 لفات. بيبقى بدايته عمود بلفتين باعتبار ان ال4 سلاسل عمود بلفتين، لكن آخره بيبقى عمود ب3 لفات. بتسيبي السلسلة وتدخلي على السلسلة اللي بعدها اللي هي بتبقى رابع سلسلة من سلاسل الارتفاع تشتغلي عمود ب3 لفات. تمام. ده كده الشكل عندنا بيبقى الجزء ده اللي بيبقى عند الكتف، وده كده شكل الغرزة. تمام. يبقى انت عندك الغرزة تكرار لسطرين 1 2 انت خلاص عرفتيهم وعرفتي بدايتهم ونهايتهم، بتفضلي تكرري فيهم لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه. واحنا عندنا وش الشال بيبقى هو الغرزة زي ما انت شايفة كده، الغرزة تكرار لسطرين، فالوش بتاعها الوش الشال بيبقى اللي هو بغرز الكلاستر كده بتبقى الوش بتاعها. تمام. لكن ده كده بيبقى الظهر باين عندنا ان هو الظهر. تمام. فانت دلوقتي هتفضلي تكرري في السطرين، وكل ما بتكرري زي ما انت شايفة بيزيد معاكي عدد الغرز. هتكرري كده ونرجع نكمل. بعد ما بتوصلي للطول المطلوب اللي انت عايزاه للشال، فانت ممكن هنا تشتغلي عند الكتف بغرز الحشو او النص عمود او العمود بلف. يعني هنا عندك ارتفاع السطور، عندك هنا عمود ب3 لفات، فممكن تشتغلي 6 غرز حشو، وعشان يدي شكل جميل تشتغلي على غرزة الحشو الرابعة غرزة بيكو. هنا عندك 4 سلاسل تشتغلي تحتهم 4 غرز حشو. عندك ارتفاع عمود بلفتين 5 غرز حشو، وبتوسطني بقى غرزة البيكو بتبقى في النص على ال6 غرز حشو، بتبقى على الرابعة، على الأربعة بتبقى على التانية،
على الخامسة بتبقى على التالتة. تمام. وانتي شغالة بقى بغرز الحشو او نص عمود او العمود زي ما انتي عايزة، بتبقي مراعية برضو انك لو حسيتي ان الجزء ده هيكشكش منك تقللي في الغرز. تمام، عشان ما يكشكش منك هنا. وبرضو لو حسيتي انه هيتنى هيتقوس يعني بتزودي. هنا زي ما انت شايفة الشال الغرزة بتاعته من تحت عطاله شكل جميل، يعني مش محتاج شراشيب. بس برضو لو حبيتي تركبي شراشيب، فالأماكن اللي هتركبي فيها شراشيب في الغرزة الثلاث سلاسل والثلاث سلاسل والعمود، وبتكرري كده. وعند الزاوية بتزودي بس ايه على الثلاث سلاسل كده، والزيادة عندك بتبقى على العمود ابو لفتين. تمام، زي ما انت شايفة كده ومش محتاج شراشيب. بس نفترض ان انت عايزة تركبي شراشيب، فتبقي كده عرفتي الأماكن. انا كده خلصت معاكي فيديو الشال. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.